هذه الخبيزه ها هي نقطعو فيها، تنقطعوها تنغسلوها مزيان من التراب. والله هاللي سبيناه كلشي كاين الحمد لله، خير موجود. هاد الشتا تبارك الله اللي صبات خلات على الخير وراه الحمد لله. شبعانين خضره، شبعانين ربيع، شبعانين الحمد لله. الخبيزه مع زيت العود ومع قزبر ومعدنوس الثومه، تجي سخونه وزينه. ماشي هي كل خضره مزيانه، الخضره مزيانه لكلشي. هاي خلطه فيها خبيزه، فيها لي زيبينه، فيها الجمره، فيها كلشي الخضره. يلا سيري باش نغسلوها ونقردوها ونديروها في الطبيعه. الدنيا خضراء، الزرع تبارك الله، الخيورات، الزرع جاي يضحك، الخيورات عطاهم الله.